ألفيته بحر الحقائق والهدى ورأيته كالدر في اللمعاني. قد مات عيسى مطرقا ونبينا حي وربي إنه وافاني. والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قاعدا بمكاني. ها إن تظنيت ابن مريم عائشا فعليك إثباتا من البرهان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. أفأنت لاقيت المسيح بيقظة أو جاءك الأنباء من يقظان؟ انظر إلى القرآن كيف يبين. أفأنت تعرض عن هدى الرحمن؟ فاعلم بأن العيش ليس بثابت بل مات عيسى مثل عبد فاني. ونبينا حي وإني شاهد وقد اقتطفت قطائف اللقيان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. ورأيت في ريعان عمري وجهه ثم النبي بيقظتي لاقاني. إني لقد أحييت من إحيائه وهل لإعجاز فما أحياني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا
جئت بابك لاهفا والقوم بالإكفار قد آذاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يفري سهامك قلب كل محارب ويشج عزمك هامة الثعبان لله درك يا إمام العالمين أنت السبوق وسيد الشجعان انظر إلي برحمة وتحنن يا سيدي أنا أحقر الغلمان يا حب إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني من ذكر وجهك يا حديقة بهجتي لم أخل في لحظ ولا في آني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليت كانت قوة الطيران يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني في هذه الدنيا وبعث ثاني